Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah, subhanallah. আপনারাও আমার সাথে সাথে পড়ুন। সুবহানাল্লাহি ওয়ালহামদুলিল্লাহি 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 ওয়ালা ইলাহা ইল্লাল্লাহু والله أكبر والله أكبر والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. علي العظيم علي العظيم علي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي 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 العظيم.